السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد وروتين جديد مع اختكم بشرى. ولا كنتي اختي اول مرة كتزوري هذه القناة، كنقول لك هذا فضلا وليس امرا، دعمي القناة باللايك والاشتراك وانضمي للعائلة باش تولي اختي جزء من العائلة ديالنا. والناس القدام نتوما كنقول لكم ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، الله يجازيكم بخير. بالنسبة للناس اللي ما كيوصلوهمش الفيديوهات ولا ما كيشوفوش الفيديوهات، اختي ملي تفرجي في الفيديو لغي الاشتراك وتفرجي في الفيديو حتى الاخر وديري لايك حتى يقرب يتسالى الفيديو، واللي جددي الاشتراك ويبقاو يوصلكم الفيديوهات. هنا كما شفتوا غادي نشارك معكم هذا الروتين من الصباح حتى ال goûter. اختي الروتين راه شلا فيه ما يدار، يشجعوني باش نبقى نحط لكم هكذا الفيديوهات. الصراحة ما كنقدرش هكذا نصور في الصهد، بحكم الصهد البنات عندنا واحد الحراره الله يبرد علينا من عنده صافي. واحد الحرارة مفرطة عندنا شي 44 الحرارة والصهد. صراحة ملي كديري هكا كديري الزيف وكتلبسي بيجامه طويلة وتبقاي كتشقي بها، راه كيكون واحد الصهد لا اله الا الله محمد رسول الله صافي. الله يبرد علينا من عنده. اللي جا كيغلبنا، كيف الصهد كيف البرد، كنتشكاو من الصهد وعاوتاني ملي يجي البرد كنبداو كنتشكاو بالبرد. الله يجعل ربي يبرد علينا من عنده ويلطف بينا. وهذا ما كان. ايوا هنا الكبيته تجمعت شلا معنات. الصراحة عندي غادي نسبقت بالكويسات وغادي نبدا هكا كنشلل وكنكفي في الشبكه. المهم شاركت معكم الروتين ديال كل صباح وكيفاش كيدوزو الصباحات ديالي. ايوا اختي درت لكم هذا الروتين راه مشجع ومحفز. بالنسبة مع هاد الصهد كنصبحوا يا اختي مرخيين، ما كتقدري ديري لا شقه، ما كتقدري تغسلي مويعنات. في الليل هكذا ما كنعسوش وما كنشبعوش نعاس وكنصبحي مسخسخه. واش كلشي بحالي ولا غير انا؟ انا الصراحة كنصبح مسخسخه، ما كنقدرش نوض الصباح، والله ما نقدر نوض. ايوا الحمد لله والشكر لله. ايوا صافي الكبيدات هذا ما كان. هناك منين دوزت على الموينات بديت كنشلل ونكفي هكا في الشبكة عادي كما كتشوفوا معايا. صافي كنبدا كنمسح داك الماء اللي كيضيع واللي كيقطر من الشبكة بداك الفويطه، وغادي نغسل الروبيني وغادي نغسل داك الحوض وغادي نغسل الرخامه الحيط اللي هكا. المهم وفي الاول راني غسلت الشبكة باش عاد بديت معكم الروتين. صراحة راه ما كنتش غادي نصور، وفي التالي قلت هادي راه شي 3 ايام ولا 4 ايام ما حطيت شي فيديو، ها راه ندير شي فيديو نحطو. صافي هنا رجعت باش غادي نوجد الغدا. عندي هنا هاد الفخيتات ديال الدجاج ما غادي نديرهم غير في الفران. رقدتهم في الملحة وغسلتهم وعاودت غادي نولي غير نشللهم. هما راه مرقداهم من البارح في الليل، صراحة مبيتاهم في الثلاجة مرقدين في المليحه والحامض. التتبيله باش غادي نتبل بها داك الفخيدات ديال الدجاج، عندي واحد المعلقة صغيرة ونص ديال التحميره، عندي معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه ما تكونش عامرة ديال الابزار، ومعلقة صغيرة ما تكونش عامرة ديال الخرقوم، عندي واحد الخمسة ديال الفصيصات ديال الثوم، عندي شوية ديال القزبر ومعدنوس اللي فارماه في ال hachoir. صافي واحد شوية ديال الماء باش هكا كنخلطوا داك التتبيله باش غادي نتبلو داك الفخيدات. من الاحسن هكا منين تبغيو تتبلو الدجاج ولا الحوت ما ديروش فيه الزيت، باش كيخلي داك العطريه كتدخل لنا في الدجاج وكتشرب داك العطريه وكتنكه بداك التويمه. وديروا غير شوية ديال الماء ما ديروش الزيت. صافي هنا كما كتشوفوا حله داك ما بين العظم داك الحيمات، وكنبقى كندخل هكا داك la sauce ولا داك الشرموله، وغادي نشرمل مزيان داك الفخيدات باش عاد غادي نرجع نقطع البطاطا دوائر هي والبصله. صافي كما شفتوا معايا كنفركهم مزيان مزيان وكندخل فيهم داك الشرموله. كانوا نتوما عندكم هكا شرملوهم بليلة قبل، راه كيجيو بنان وكيجيو زوينين، mais حتى هكا راه جاو الصراحة زوينين وجاو بنان. بحكم دابا ما نقدوش ناكلو المرقه ولا هذا بحال هكا في الفران ولا الطواجنات خفاف كيتنكلو بعدا ولا هكا شليضات باردين. صافي هنا قطعت داك البصله دوائر، غادي نحلها في هاد ال moule اللي غادي ندخل الفران. درت غير هاد ال moule ديال الزاج، نتوما ديروا اي moule. ما عندكمش ال moule ديال الزاج ديري غير في الطاجين ديال الحرشه، راه كيجيو زوينين وكيجي صراحة كتجي. وهاد البصله ملي كطيب كتجي مختره داك الطويجن وكتجي معسله وكتجي صراحة زوينة. صافي. والبطاطا قطعت هنا عندي غير تمن واحد نص كيلو ديال البطاطا مقطع دوائر. نتوما ديروا داكشي اللي غادي يكفيكم نتوما والاسرة ديالكم. صافي غادي ندخل فيها مزيان داك الشرموله اللي شاط لي على الدجاج باش تبلت الدجاج، وغادي نفرك داك البطاطا مزيان مزيان، وغادي ندخل فيها داك العطريه. صافي منين غادي ندخل فيها العطريه غادي نبقى هكا كما شفتوا غير كنخلطها. البطاطا هنا راه قطعتها ماشي غليظة بزاف ماشي رقيقه، راه كتجي طايبه وكتجي زوينة. صافي غادي نفرشها بالتساوي في المول كما كتشوفوا معايا، وغادي نبدا كنقادها فوق داك البصيله. كانت عندكم مطيشه cerise هكا لوحو شي حبيبات حتى هما راه كيجيو بنان وكيجيو منكهين هكا اللاطه ديالنا ديال الدجاج. المهم انا ما عنديش، اكتفيت بالبطاطا والبصله. حتى الا كانت عندكم التالي ديال السيمانة بقات لكم هكذا les haricots، بقات لكم مثلا جوج حبات ديال خيزو، بقات لكم المهم داكشي اللي بقى لكم من الخضرة قطعوها وخلطوها مع البطاطا وديروها مع الدجاج في الفران، راه كتجي بنينه بزاف وكتجي صراحة زوينة. صافي هنا غادي نكب عليهم هكا واحد ربيع كاس ديال زيت المائدة، وغادي نغطيهم papier cuisson وغادي ندخلهم للفران حتى يطيبوا على خاطرهم، ونرجع معكم ملي نبغيو نقدموا الغدا ديالنا. ايوا هنا اختي راه الغدا وجد كما كتشوفوا معايا، جاو صراحة طايبين، جاو زوينين بزاف. بقاو ليا واحد الحبات ديال خيزو قلت ما غاديش نضيعهم، حتى هما قطعتهم هكا طريفات صغار وسلقتهم، ما كتخليهمش حتى كيتسلقوا حتى كيهبوا، وقدمتهم. هنا غادي نشارك معكم كيكة ال goûter. عندنا قشرة ديال حامضه محكوكه، عندنا جوج ديال البيضات، نص كاس ديال الحليب، كاس ديال السكر سنيده، كاس الا ربع ديال الزيت، وواحد الياغورت ديال ال vanille، وجوج خمارات ولا الخماره الكيماوية، وعندي واحد ربعه ديال الدقيق. غادي نشوف واش غادي ندخلها كاملة ولا ما غاديش ندخلها كاملة، غادي تشوفوا معايا. صافي غادي نطرف داك المقادير باش عاد غادي نبدا نخدم. هنا غادي نهرس جوج ديال كما شفتوا جوج ديال البيضات، والبيض ضروري يكون بحرارة المطبخ، تكونوا مخرجينهم من الثلاجة قبل. درت كاس ديال سنيده، قبيصه ديال الملحة نسيت ما حطيتهاش مع المقادير، ضروري من ديك القبيصه ديال الملحة باش كنعدلوا الذوق. صافي وغادي نبدا نطرب مزيان حتى كيذوب لي السكر مع الزيت مع البيض، عاد باش كنزيدو الزيت. صافي هنا ملي طربت مزيان حتى داب ليا البيض مع السكر ولا السكر مع البيض، باش عاد زدت داك الكاس الى ربع ديال الزيت، زدت داك القشرة ديال الحامضه محكوكه. انا الصراحة قشور ديال الحامض كنت صوبت ال sirop ديال ولا المركز ديال الحامض، وكيبقى لي داك القشرة كنديرها في ال congélateur، فين ما كنبغي نكه شي كيكة بالقشره ديال الحامض كنجبد واحد شوية من قبل حتى كيوليو بحرارة المطبخ، وباش عاد كنحضر بهم الكيك. راه كيجيو بنان في الكيك وكيجيو الصراحة منكهين الكيك زوين. بغيتو نتوما تنكهوا الكيك ديالكم بال vanille كيبقى لكم الاختيار. صافي هنا زدت داك الياغورت ديال ال vanille وغادي نطرب مزيان، وغادي نبدا نزيد الدقيق. انا الدقيق راه عندي مغربل، غربلته من قبل، غادي نبدا نزيد بالتدريج وانا كنخلط، ما غاديش نزيد الدقيق بدفعه وحده باش ما كيقصحناش الكيك، وكنتحكموا حتى في القوام ديال الكيك ديالنا، ما يكونش ثقيل بزاف ما يكونش خفيف عاوتاني باش ما كيطلعناش الكيك في الفران ويولي يهبط. وغادي نزيد جوج خمارات من فئة 8 غرام. صافي ونبدا كنخلط كما كتشوفوا معايا مزيان حتى ما كيبقاوليش داك التكتلات ديال الدقيق مع ديال الخماره. وهذا هو القوام ديال الكيك ديالي، ما يكونش خفيف بزاف وما يكونش ثقيل. صافي هنا هاد اللاطه دهنتها بالزبده ولا هاد المون، انا درت غير هذا الدائري، ديروا اللي فيه ثقبه من الوسط، ديروا نتوما اللي بغيتو. المهم انا درته غير في هاد لاطه ديال الكيكه هذه غير دائريه. صافي غادي ندخلو يطيب على فران بارد، كيطيب من التحت حتى كيتحمر ليا من الجناب، باش عاد كنهبطو لتحت باش كيكمل الطياب ديالو. هنا رجعت باش غادي نزين معكم الكيكه ديالي، جات هشيشه بزاف، جات بحال la génoise تماما، صراحة جات زوينة. غادي هكا نزوقها بهاد الحبيبات ديال الشوكولا وما عندي غادي نزين بيهم، وغادي نزين بدانيت ديال الشوكولا، وعندي ال vermicelle غادي هكا نزوق الكيك ديالي به من الجناب. صراحة فايته حضرت معكم هاد الكيك هذا من قبل. هنا كنسبق من الجناب كنفينيهم باش عاد كان صراحة طلبتني عليه فرح وما قديتش نقول لها لا، واللي وصوبتو لها كتحماق على هاد الكيك هذا، وبالاخص الا درتو لها بالشوكولا كتحماق عليه. صافي هنا منين دهنت الجناب ديالي كاملين، غادي نبدا كنثبت عليهم داك ال vermicelle. هنا بكثرة الكيك ما هشيش بزاف كما كتشوفوا، راه واحد الشنيب تقاص ليا. المهم هنا كنغطيو له العيوب ديالو غير بداك ال vermicelle ديال الشكلاط واللي بقى جمعته راه ما كيضيعش، وبقى ليا نزوقها من الفوق كما كتشوفوا معايا. غادي نخوي عليها هنا راه غير واحد الياغورت راه يكفيكم للتزيين. انا المهم كانوا عندي جوج درت جوج، نتوما الا عندكم واحد راه كيكفي للتزيين وكتقدروا تشيطوا منه. صافي غادي ندهن مزيان الوجه ديال الكيك ديالي كما كتشوفوا، بقى كنقادو غير بالمعلقه هكا مع الجناب وكنقاد. صافي وكنبدا ندير هكا شريطات على شكل مروحة غير للتزيين فقط وصافي. صافي كما شفتوا كنولي نعاود عليهم باش كيجيو باينين مزيان. غير جربوا هاد الكيك، انا متاكدة غادي يعجبكم ويعجب وليداتكم وغادي يولي معتمد عندكم ان شاء الله، هكا ال goûter ولا الفطور. صافي غادي ندير شوية ديال داك الحبيبات ديال الشكلاط في الوسط، وغادي نبدا ندير الشكلاط مع الجناب، كنبقى ندور بحال هكذا غير مع الجناب شوية شوية. صافي وانا نمشي كنقادو. صراحة تزيين بسيط وكيجي عاطي المنظر وكيجي مزيون، تقدروا تحضروها الا جاوكم الضياف على غفلة، راه دغيا كتوجد، وصراحة تحطوها هكا لضيافكم راه تحمر لكم وجهكم، راه كتجي هشيشه وكتجي زوينة بزاف. غير جربوها انا متاكدة غادي تولي معتمدة عندكم. وهذا هو كان الكيك ديالنا، نتمنى يعجبكم وتشجعوني ب les likes ديالكم. هنا قربت لكم زوميت عليه كما كتشوفوا، الصراحة راه كيجي زوين وجه هشيش بزاف. هنا انا ما قطعتهاش داك الساعة، صراحة وجدت ال goûter عاد قطعتها ونسيت منين قطعتها صراحة، والله الا نسيت ما صورتش حتى جيت نمونطي لقيت الدراري كلاوها، بقى غير واحد شوية قلت بقى ما صور. ان شاء الله مرة اخرى نولي نوجدها معاكم ونقطعها وتشوفوها. وهنا غادي نقول لكم استودعكم الله الى فيديو قادم ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم، bye bye.